بفيديو اليوم انا بغرفة الحجز الانفرادي وراح احاول ضل هون لمدة 30 ساعة. بحياتي العادية كتير بحس حالي معتمد على التليفون وعلى السوشيال ميديا. على مدار 30 ساعة ما معي اي صلة تواصل مع اي حدا برا، ما معي تليفون، ما في اي حدا احكي معه الوقت كله. تحدي اليوم غير ما يكون جسدي هو ذهني بحت، مشان هيك شايفيني لابس ابيض ومول اورنج لحتى اتحدى حالي وضل هون. في عقاب اذا بطلع قبل ما تخلص 30 ساعة لازم احلق شعري على الصفر، وهذه هي غرفتي. وبهيك بلشوا 30 ساعة. اول ساعة بالتحدي بدأت احاول اعود حالي على الغرفة اللي حكون فيها كل هذا الوقت. جوا الغرفة في 6 اشياء بس: مخدة، غطاء، فرشة، ساعة، ماركر، وفريم فيها صورة ماما وبابا. فيديو اليوم مقسوم لمرحلتين، المرحلة الأولى أول 24 ساعة، والمرحلة الثانية 6 ساعات أصعب، ولكن فقط إذا بتجتاز المرحلة الأولى. مجموع التحدي 30 ساعة. عبد 24 ساعة والمرحلة الأولى رح نسمع هذا الصوت. هذا يعني واحدة من 6 أشياء اللي معي لازم أتخلى عنها. الخيار رح يكون صعب. كان أول شيء رح أتخلى عنه هو الساعة. رح تشوفوا على مدار الفيديو فريق العمل لابسين أقنعة وما بيحكوا أي كلمة، والسبب إنه نتأكد ما يكون عندي أي تواصل مع حدا أبدا. كل شيء عم تشوفوه حقيقي 100%، ما عم نكذب بولا شيء. هذا لنهاية أول 24 ساعة، ما معي ساعة لحتى أعرف شو الوقت. شيء ثاني لازم تعرفوه هو أهمية الكبسة الحمراء هذه. بأي وقت أنا بدي أطلع لأي سبب من الأسباب لازم أكبس هالكبسة، وهذا يعني بخسر التحدي وبطلع. السبب اني تخليت عن الساعه بحس لانه حضل طلع علي وحيصعب الوقت اكثر بكتير. ان شاء الله ما اكون اخترت شيء غلط. خلونا نشوف اذا رح اقدر كمل 30 ساعه. رسمت شوي على الحيط، مشيت شوي، نمت شوي، وكل هذا ما مرق الا تقريبا ساعه ونص. هذا هو الصوت، هذا يعني في اكل. ثانك يو. صوت الايس كريم واللون الازرق حلوين، على عكس اللون الاحمر لازم نتخلى عن شيء. اللون الازرق اكل. هاي اول لقمه بتحدي 30 ساعه، عبال ما نوصل لاخر لقمه يا رب. بلشت من هلا افكر شو الشيء الجاي اللي رح اتخلى عنه، والله ماني عارف. هذا هو الكونكشن الوحيد الي مع العالم الخارجي. الزر الأحمر ممكن ينهي الفيديو بفشل بأي لحظة. كتير ضروري أتحمل كل شيء وما أستخدمه. وعلى فكرة رح نعطي 1000 درهم لسبسكرايبر كل فيديو. رح ندخل على قائمة سبسكرايبرز ونختار واحد فيكم لأنك أنت من اللي عملوا سبسكرايب. مبروك 1000 درهم، مبروك عليك، أنت الرابح بهالفيديو. فتأكدوا تعملوا سبسكرايب. جود لك. كتير ممكن أكيد عم يسأل طب أسامة حمام وين؟ تعالوا أورجيكم. ندفش هذا الباب تحديدا، نمشي من هذا الممر، في حمام، في مغسلة هون للوضوء كمان. طفت الإضاءة، توقع صار وقت النوم. كمان هلا عم نسمع هذا الفجر مشغلين الشباب. الله أكبر الله أكبر. هذا يعني صرنا تقريبا 3 ساعات وقت ما بلشنا. طبعا تذكروا الأذان هو الطريقة الوحيدة اللي نعرف الأوقات، بما إنه خلصنا من الساعة. فأصحى ومصلي الفجر هلا ونحاول نام. غفلت قبل بشوي من ما نوصل للساعة الرابعة، بس للأسف صحيت على صوت الإنذار، يعني صار لازم نتخلى عن تاني شيء من ال6 أشياء. صار وقت الغرض وراء 4 ساعات. شو بدي أعطي المخدة هالمرة؟ كنت بنص النومة لما اشتغل الصوت اللي عم تسمعوه هلا. ضل معنا الصورة، الماركر، الغطاء والفرشة. 4 شغلات. هلا اصلا 4 ساعات، معناته باقي لنا 20 ساعة نخلص أول مرحلة من التحدي، بعدين ندخل بالمرحلة الثانية من التحدي، هي آخر 6 ساعات. أنا خايف منها أكثر من أي شيء ثاني. الشيء الجاي رح نتخلى عنه، الله يستر منه، بس لانه ما عندي اي فكره شو هو. رجعت حاول نام، تقلبت كتير، فقمت ضيع وقت اكتب على الحيط عبارات لتقويني ذهنيا، لانه مع مر الوقت المعركه الذهنيه رح تصعب اكثر واكثر. انا وعم اكتب غفلت، بس بعد كم دقيقه صحيت على صوت الانذار الثالث. هذا يعني حان وقت التسليم. يا غطا يا ماركر يا فرشه. هيك كنت خاينة على الماركر، على المخدة، وعلى الساعة. طلع معنا الصورة والغطاء والفرشة. بستخدم الماركر لحتى أعرف شو الوقت اللي قطع، عن طريق الأذان، عن طريق شو الأشياء اللي عم تتاخذ. على صعوبة أول 24 ساعة، لسه آخر 6 ساعات رح يكونوا أصعب كتير. طبعا الوقت كله هاد فيني أكبس هاي الكبسة كل شي بيخلص. النفسية بلشت تتعب، ولكن سنواصل. أذان الظهر صار له مارق لهلا تقريبا حسب حسبة مخي 11 ساعة من وقت ما بلشنا. تروح على البيت. تعبت يا اخي، طفشت. مخي قاعد في اكبر امتحان مرق عليه من يوم ما فتحنا يوتيوب. بلشت شوف احمر، معناته قربنا 12 ساعة. هذا الغطاء راح. اتخذت القرار بسرعة. ضل معي شغلتين بس، فرشة والصورة. كواحد مدمن تليفون ومدمن سوشيال ميديا، بعد تقريبا هلا صار 12 ساعة بدون تليفون، اكتشفت انه مخي صار يفكر
بأشياء زمان ما كنت مفكر فيها أنا. صورة بابا وماما، صرت عدد كم حجرة في بالصورة. برجع بذكركم بقى 12 ساعة لأول مرحلة، بس نخلص 24 ساعة ندخل على المرحلة الثانية اللي كتير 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 خايف منها، وهذيك هي اللي حتكون جد الامتحان الأصعب. شو كان ساي، شو كنت عم برسم واكتب، ما كان عندي ماركر ومكتوب على الفينش 30 ساعة. الجهة رسمت كل الأشياء اللي معناها الصلوات، اشتقت لتليفوني للأمانة. حسب الصلوات وحسب الأشياء اللي عم ياخذوها مني صار لنا تقريبا 13 ساعة أنا بقول. فود تايم، هذا الصوت اللي بنحبه. ثانك يو. تعالوا نشوف مع بعض الشباب شو جايبين لي. شكل مشوي. بسم الله مع بعض. ثانك يو جايز. مع اقترابنا 16 ساعة جوا الغرفة بلش تحدي ذهني يصعب أكثر. أنا الوقت. أو نو، باقي معي شغلتين بس نخلص من الفرجة يا جماعة. ما ضل لي إلا اللوحة. مثل ما عم تشوفوا هلا ضل معي غرض واحد اللي هو هاي اللوحة. سجادة صلاة مو محسوبة، والتحدي كمان عم يصعب أكتر وأكتر. الله يستر بس من اللي جاي. هذا حيكون هو السيت اب الجديد تبعي. هذا أذان المغرب، معناتها صار مارق الفجر، ظهر، العصر، هلا المغرب، بصفي العشاء والفجر مرة تانية. يمكن في منكم مستغربين انه ليش استغنيت عن الفرشة وخليت صورة. التعب اللي عم حسه هون هو تعب ذهني. سجادة الصلاة قاعد اوكي مرتاح، بس المشكلة انه مقطوع عن اللي برا تماما، والشيء الوحيد اللي بيوصلني هو هذه الصورة. يعني رياضة ولياقة وقصص هيك، اي شيء لنقطع وقت. طفش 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 طفش. بعد 16 ساعة ما عاد عرفت نام ابدا. مخي صار يفكر باشياء زمان ما مفكر فيها. الوقت عم يمشي ببطء شديد، والزر الاحمر ممكن يكون الحل الوحيد لاطلع من هي النفسية. بسم الله. هذا اذان العشاء. اخر شيء ما ضل غيرها القوام. هي صارت 6 قطع كاملة كلها راحت. مخي بطل بستحمل. ما في أي تواصل. هالدنيا شمس، ليل، صبح، عم تمطر، ما في أي شيء. ما في أي خبر عن اللي برا. بعد حوالي 22 ساعة طفش وخوفي من الأماكن الضيقة مع التعب اجتمعوا كلهم مع بعض، ولا ثانية بطل فارقة معي التحدي أو حتى الحلاقة على الصفر، وبلشت أمشي باتجاه الكبسة الحمراء. تعالوا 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 نكتب. نو اوكي انا جنيت. مع طفي الأضواء لتاني ليلة تحول طفش لشبه ألم، بس ما هو الألم الجسدي اللي منحس فيه، هو أشبه بألم ذهني اللي برأيي عم يحاول يحارب حاجة للسوشيال ميديا وإدمان التواصل مع العالم. ظهري رح يطق طفش مو طبيعي. لازم يكون ضايل تقريبا ساعة أو أقل، ومخي خرب. يعني ما عندي إلا أن تحكي معكم. كيف في ضوء أخضر معناته في شيء. الله أعلم كملت 24 ساعة. هاي غراضنا. اوكي هاي الساعة رجعت. هاي الماركر. الباب الثاني عم يفتح كمان مثل ما عم تشوفوا. هذا يعني كملنا 24 ساعة. خلصت المرحلة الأولى من التحدي. صح إنه هذا مؤشر حلو، لكن بنفس الوقت هذا يعني بأي لحظة هلا المرحلة الجاية من التحدي رح تبدأ. هذه المرحلة أصعب بكتير. أوكي بدأت المرحلة الثانية. شوف شو عم بيصير. الحيط عم يتسكر. شوف يا جماعة، طلعوا الغرفة عم تصغر. تعالوا أورجيكم. شوف قد صارت الغرفة صغيرة. أنا عندي شيء اسمه كلاستروفوبيا، وهي الخوف من الأماكن المغلقة. المحل كل ما كان مغلق كل ما كنت حاس حالي متضايق أكتر. مثل ما شايفين هلا الساعة 4:30، من هون لتصير الساعة 9 وتكمل 30 ساعة. كل شوي الغرفة رح تصغر أكتر وأكتر. برجع بذكركم الكبسة الحمراء موجودة بأي ثانية ممكن أكبسها وأطلع. الغرفة حاسة أصغر بكتير، وإذا أول مرحلة هيك كانت مش عايز فيني مرحلة تاني مرة بيصغروا الغرفة. هذا آخر أذان لهذا الفيديو، هذا التحدي، أذان الفجر. يعني هاد صار فينا نعمل هذا تشيك مارك. أذان الفجر هذا يعني ما ضل شيء. اوكي على ما يبدو بدأ التصغير الثاني. شوفي هون
هذه سيف. انا عم حاول استوعب شو الخزنه اللي دخلها الفريق. الغرفه بلشت تصغر لتاني مره. اوكي، الغرفة عم تتصغر كمان مرة مثل ما عم تشوفوا. الغرفة عم تتصغر وانا عم بضيق علي مكان. اوه ماي جاد. شايفين قديش اشتقت. يا دوب سايح. الوضع بلش يتوتر. شوفوا قديش صار عرض الغرفة. يا دوب من هون ايد كاملة، من هون ايد كاملة. لاحظت انه الخزنه اللي دخلوها الفريق عليها هنت، وبنفس الوقت بلش العد التنازلي. كان معك الوقت كله لحد ما اضطريت تعطيه. شوفي شي اضطرينا نعطيه اليوم. كم رقم الكود؟ 4 أرقام. اعطينا ساعة، ماركر، تخت، مخدة، صورة بابا وماما. جرب عيد ميلاد بابا، عيد ميلاد ماما. 1 9 6 7. فتحت تايم فتحت. شو مكتوب على الورقة؟ You get a 1 minute call with your mom. يعني معك دقيقة تليفون مع ماما. اوكي I'm ready. ماما كيفك؟ عم نتحدى نفسيتي. صار لي 28 ساعة هلا، بقالي ساعتين. انت اول حدا بحكي معه من وقت ما بلشنا. علمتني انه الواحد اللي بيحط عقله براسه بيعمل اللي بده اياه. هذا اللي تعلمته. ماما ادعي لي، بقالي ساعتين بس وبرجع لك. اوكي يلا ماما مع السلامة. باي تقريبا ساعة ونص لتنتهي 30 ساعة. الله يستر، بس رغم التعب الجسدي والتعب الذهني وكل انواع التعب راح نكمل 30 ساعة ان شاء الله. على ما يبدو يا جماعة وصلنا آخر تصوير. نفذت بالصورة. شكلهم يفضوا الغرفة مشان تصغير. الله يستر. تليفون مع ماما عمل لي إعادة شحن وأعطاني دافع أكمل، بس اللي رح لاحظه بعد شوي إنه تخطي الخوف من الأماكن المغلقة أصعب بكتير من أي تحدي ذهني مريت عليه بهذا الفيديو. يا جماعة بدون مبالغة بلش يضيق نفسي. قدامي تقريبا أقل من ساعة. خلوني أشرح لكم إحساس الكلاستروفوبيا أو الخوف لأماكن ضيقة. حاسس الحيطان عم تسكر علي، حاسس صدري عم يسكر، وبس عم دور على أي مهرب. بداية الفيديو كله وفكرة الفيديو تقريبا كلها لأقدر أتحدى هذا الخوف تحديدا ونحدي هاي المرة. بطلت أعرف أحكي. ونعدي هاي المرحلة. تذكروا انه فيني اكبس الكبسة واطلع بالثانية. وشوفوا المساحة اللي انا فيها تقريبا متر. بدون مبالغة، بدون دراما، بدون اي فلسفات، جد يا خلي. باقي تقريبا 9 دقايق وتكمل 30 ساعة تماما. بلش يتحرك الحيط. شكله صار وقت التطليع. ضلينا 30 ساعة بدون تليفون، بدون تواصل خارجي، بدون ما نطلع من هذا البوكس اللي بلش كبير. بس تعلمنا اي شيء هو انه اللي بيحط شغلة براسه بيسويها ولو هي كانت صعوبته. ما كنت في حياتي اتوقع اقدر اقعد بمنطقة هالقد ضيقة. بابا وماما شكرا. بطلع الساعة شباب برا عم يطلعوني هلا. يعطيكم العافية جميعا. هي 30 ساعة جوا الغرفة. I love you all.